هذه طريقة خوتي، طريقة إكتار نبات زنبق المطر. وهذا هو الشكل تاع البصلة تاعه اللي مشافاش. هذا هو الشكل. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. الفيديو تاع اليوم راح يكون حول نبتة زنبق المطر. بعض المواصفات اللي راح نديها لكم الان على النبتة تاعنا. زنبق المطر هو نبات من البصيليات. هو عبارة عن بصلة صغيرة مزهرة، ويتميز اوراق النبات نتاعنا اوراق رفيعة وطويلة انبوبية الشكل، والتي تشبه العشب الاخضر، وتبقى هذه الاوراق خضراء صيفا وشتاء. أزهاره تشبه أزهار الزعفران، ويصل طول النبات من 15 حتى 20 سنتيمتر. أما فيما يخص أزهار وميزاتها لنبات زنبق المطر، فتتميز بألوان ثلاثية ثلاثة، منها الأبيض والأصفر والزهري، وتزرع أبصاله على عمق 5 سنتيمتر يعني تحت التربة. أما فيما يخص طريقة الإكتار للنبات زنبق المطر، فيتم تجزئة الأبصال عن بعضها البعض، حيث أن كل بصلة يمكن أن تصل أو تصبح 10 أبصال خلال السنة، يعني تتكاثر، ويمكن تجزئتها وفصلها عن بعضها البعض بأي وقت. لكن الحاجة المهمة، لا يفضل أننا نقوم بفصلها أثناء عملية التزهير، يعني لما النبات تاعنا يكون مزهر ما ينفعش نقوم بعملية التجزئة. والطريقة الثانية وهي عن طريق البذور. هذه بعض المعلومات السطحية إن شاء الله يا ربي اللي تكون تفادكم. والآن راح نقوم بطريقة تجزئة الأبصال، وراح نشوفوا الشكل البصلة لنبات الزنبق وطريقة غراسة نبات الزنبق. ما تروحوش، خليكم معايا. كما كاين خوتي، النبتة تاعنا غير قدامنا هنايا. الآن راح نقومو بتجزئة النبات. نخوي النبتة تاعنا كما راكم تشوفو. الآن راح نقومو بالتجزئة. شوف شرعنا بصلات. هنا راح نجزأ النبات تاعنا بهذه الطريقة. هادو هما البصلات خوتي كما راكم تشوفو فيهم، وهذا هو شكل الورقة. هذه هي البصلة تاعنا نبات زنبق المطر كما راكم تشوفو فيها. هذا هو الشكل تاعها. هذه هي. هذا هو الشكل. أنا راح نقوم بالتجزئة. راح نوريكم طريقة الغراسة. أنا راح ناخد من هادو 5. بعدين نكمل عملية الغراسة باش منطولش عليكم الفيديو. الصيصة تاعنا راه جاهز. ناخد النبات هذا. هنا الصيصة تاعنا. أنا خاطي لازم بهذا الشكل نغرسو. لازم البصلة هذه لازم تغرسوها حوالي 5 سنتيمتر تحت التربة، يعني بهذا الشكل.
المسافة بين تكون المسافة بين البصلة والبصلة 5 سنتيمتر، فلهذا من الأحسن أنكم ديروا قصيص يكون كبير الحجم، يعني طويل أو عريض، باش تغرسوا فيه كمية اللي تقدروا عليها عندما تقومون بعملية التجزئة لنبات زنبق المطر. هذه هي الطريقة، تكون بهذا الشكل كما تشوفوا، حوالي 5 سنتيم. علاش نديرو بين 5 سنتيم بين بصلة وبصلة؟ باش ميكونش تنافس بين البصلتين، وبالتالي كما نقولو حنا القوي أو الضعيف، بصلة تتغذى مليح وبصلة ما تتغذاش مليح، فلهذا المسافة باش نتركو كل بصلة نتركو لها المسافة تاعها والجزء نتاعها من التربة، خاصة لما كذلك لما تقوم النبات تاعنا يبدا يقوم بعملية التكاثر ميكونش هناك اكتتاب، نكونو ديجا مهيئين له المسافة باش النبات نتاعنا يبدا بعملية التكاثر تاعو. هذا هو الشكل الخطي، وهذه هي الطريقة اللي حبيت نشاركها معكم. نتوبة عندكم شي أخرى. كما راكم تشوفوا خوتي، هذه هي إذا كان عندكم أساس كيما هكا من الأحسن لكم ديروا 3 حبات ولا 4 حبات أحسن شي على حساب حجم الأساس. أنا راح ندير طبعا هنا ما غاديش نزيد 4. هذه هي طريقة خوتي، طريقة إكثار نبات زنبق المطر. وهذا هو الشكل تاع البصلة تاعه اللي مشافاش. هذا هو الشكل بحيث ناوي بالتكاثر يعطينا بصيلات صغيرة كما راكم تشوفوا هنا. هادو هما، هذا هو النبات تاعنا، وهذه هي طريقة إن شاء الله تكون عجبتكم. أما فيما يخص السقي خاوتي، أنا التربة راهي مش مخا، يعني راه فيها ماء، ما غاديش نسقيها اليوم. النبات هذا يحب السقي، يحب التربة، كما نقولو حنا دائما تكون بها رطوبة، خاصة في فصل الصيف. ولهذا من الأحسن في فصل الصيف لازم التربة دائما تكون رطبة، أما في فصل الشتاء ما نسقوش بزاف، لخاطرش أصلا البصليات محتاج في فصل الشتاء محتاج بزاف الماء. هذه يا خوتي، ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم الفيديو. إذا عجبك الفيديو ما تنساش تشتركوا في القناة، فعلوا جرس الجرس باش يوصلكم كل جديد. اللي يمشي مشترك ان شاء الله يمشي مشترك معنا يشترك. وهذه يا خوتي لحقنا لافين تاع الفيديو، نخليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.